مستشعرات بريوس المساعدة على صف السيارة مصممة لتنبيه السائق بالعوائق والأجسام المحيطة، وذلك عن طريق إصدار أصوات وأضواء تحذيرية. يتم تسارع الصوت التحذيري تدريجياً إلى أن يصبح مستمراً. وظيفة رصد المستشعرات تقتصر على رصد المناطق المحيطة بمصدات السيارة فقط، كما أن المستشعرات تستغرق بعض الوقت لرصد الأجسام والعوائق وعرضها على الشاشة. ستظهر المنطقة المحيطة بالسيارة مع خطوط توجيه المسار على شاشة نظام الوسائط المتعددة ونظام التوجيه. راعي النقاط التالية عند استخدام مستشعر المساعدة على الاصطفاف. تجنب تجاوز حد سرعة 10 كيلومتر في الساعة. مدى رصد المستشعر وعدد مرات التنبيه محدودة. لا تقم بتركيب أي إكسسوارات أو كماليات ضمن مناطق الرصد.